اللهم إني أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك، وبرحمتك التي وسعت كل شيء، أن توفقني في حياتي الزوجية، وأن تيسر لي جميع أموري لما تحبه وترضاه. اللهم يا مؤلف القلوب، ألف بين قلبينا على محبتك وطاعتك ورضاك. اللهم باعد بيننا وبين رفقاء السوء كما بعدت بين المشرق والمغرب، وجنبنا الفواحش والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اجعل بيننا من المودة والرحمة أفضلها، ومن الرأفة والطاعة أكملها، ومن الصبر والشكر أعمه. اللهم اجعلنا على بعضنا حبيبين كريمين هينين لينين. اللهم اجعل كلا منا لصاحبه أطوع من البنان، وأبر من الابن البار في طاعتك يا كريم يا منان. اللهم اجعل كلا منا في عين الآخر وفي قلبه من أجمل ما يرى. اللهم اجعلنا لبعضنا محبين مقبلين بصراء سامعين، واجعل بيننا الذكر الجميل يا غفار يا رحيم. اللهم اجعلنا لك كما تحب، واجعلنا لبعضنا كما نحب، وارزقنا الذرية الصالحة التي تحب. اللهم اجعلنا أبوين رحمة، وأخوين ثقة، وحبيبين على كل حال. اللهم اغفر ذنبنا، وطهر قلبنا، وحسن فرجنا، واجعلنا لنا عيشا قارا، وارزقنا دارا وعملا بارا. اللهم إني أسألك بنور وجهك الذي ملأ أركان عرشك، وبقدرتك